دونك فالسلام عليكم مرة أخرى في هاد البلاصة نتاع بريباراسيون دو كونكور أبخي لو باك. دونك فين وقفنا في الكيسيون 85. قال لك واحد يو لي ان كتسمي الان عندنا يو لي ان زائد واحد كتعطينا يو لي ان بلس ان سور يو لي ان موا ان اي زيرو عطاتنا ان لا ليميت دو لا سويت يو لي ان اي و زيرو ان بلس لانفيني موان زان. شنو عطاونا بان يو لي ان زائد واحد كتعطينا يو لي ان بلس ان سور يو لي ان موا يو لي ان. دونك ديريكتومون شنو كنمشي نحلو المعادل اف ل اكس. اف ل اكس كتعطينا اكس. علاش؟ لان عندنا هنايا فين هو كحل. علاش؟ لان شنو عندنا هنايا؟ عندنا بحال قلتي عندنا يو لي ان بلس ان كتعطينا اف ل يو لي ان. دونك وشنو هما دوك المراحل كتبين ان متقاربه؟ خص اف لهاديك المجال خصها تكون ضمن اي، خص تبين انها متقاربه. واش ديك كرواسون خصها تبين بانها كونتيني. ولكن هما عاد تيقولك في الاخر دونك راها ادمي اون ليميت للحل ديال المعادله اف اكس كتعطينا اكس. دونك حنا باش هما عطاونا ديجا عطاونا حلول، يعني راه هادوك المراحل دازو منهم. انت خصك تعطينا ديك لا ليميت شحال كتساوي، يعني يكفي حنا نمشيو نحسبوا المعادله اف ل اكس كتعطينا اكس. وشنو هي اف ل اكس ديالنا هنايا؟ راه يو لي ان كتعطينا عندنا يو لي ان زائد واحد كتعطينا اف ل يو ان. دونك اف ل اكس شحال كتعطينا؟ هي اكس زائد واحد على اكس ناقص واحد. دونك شنو يكفي شنو غادي نمشي نحلو المعادله هادي اف ل اكس كتعطينا اكس. دونك يعني هادشي كامل شحال؟ اكس زائد واحد على اكس ناقص واحد كتعطينا اكس. دونك شحال تبقى لنا؟ الا دينا ديك اكس اللي غتولي عندنا واحد على اكس ناقص واحد كتعطينا زيرو. دونك واحد على اكس كتعطينا واحد. دونك شحال كيكافي؟ هادشي كيكافي بان اكس استيكال ان. دونك ديريكتومون الحل ديال هاد لا ليميت فهو ان. فهادشي تخي فاصيل. الا طحتو في هاد لوكا فهو ساهل. غتقولي استاذ ولا حنا في المعادله عندها جوج حلول؟ يلا نفترضوا بحال دابا حسبنا شي ليميت، عندنا شي يو لي ان بحال دابا اف ل اكس، شي معادل اف ل اكس كتعطينا اكس، وطحنا المعادله من الدرجه الثانيه وحسبنا دلتا وبقينا جوج حلول. كيفاش غنخدموا؟ غنقول لك تبع معايا. غادي ندير لك واحد المثال اللي فيه كيفاش نخدموا هاد الاكزامبل. ما عرفتش هو الموضوع الفكره. دونك هما دونك شوف الكيسيون 86. قالك ما يكون ان ينتمي الى ان. عندنا واحد يو لي ان نحاولوا نكتبوا هنا يو لي ان شحال كتعطينا؟ لا راسين من رتبة ان ديال دو بلس موان زا بويسونس ان. قالك احسب لا ليميت ديال هاد يو لي ان، واش ان ولا جرون بها جوج ولا زيرو ولا بلس لانفيني. دونك اش كنعرفو حنا؟ عندنا ناقص واحد على ان. اون فوا تشوف ناقص واحد على ان كدير لونكادغومون فهو راه محصور واحد على ان، فهو راه محصور بين ناقص واحد وواحد، يعني يقدر يعطينا ناقص واحد ولا واحد. دونك غادي نمشي نزيدو جوج. دونك الا زدنا جوج غتولي عندنا جوج زائد ناقص واحد بويسونس ان. دونك هنا ناقص واحد ناقص جوج ناقص واحد فهي واحد. وعندنا عاوتاني هنا واحد زائد واحد دونك هي ثلاثة. دونك غادي نمشي ندير الرتبة ان. دونك غتولي عندنا الرتبة ان ديال واحد. هنا مشينا درنا الرتبة مدرنا والو. دونك هنا الا درنا الرتبة تولي عندنا اي لي ان محصورة بين الرتبة ديال ثلاثة. نزيد مربع من الرتبة ثلاثة من الرتبة ان. دونك هادي فهي واحد راه باينه. اي حاجه جذر راسين ديال من رتبه اي عدد ديال واحد فهو واحد. هنا يولي ان. هنا عندنا غادي نجيبو هادي كتولي عندنا ثلاثة أس واحد على ان. هادشي عارفين واش هادو الحلول تخرجوا دايريكتومون. دونك بحال مصادق التقارب تيورم دو جوندار. لا ليميت ديال هادي كتعطينا لا ليميت ديال هادي. لا ليميت ديال هادي هي 3 أس زيرو. دونك 3 أس زيرو هي واحد، وعندنا هنا واحد. دونك لا ليميت ديالنا شحال كتعطينا ان دايريكتومون. هادشي ديجا خدمتو معاكم فين هي ان. دونك لا بون ريبونس هي هادي. نمشيو للكيسيون اللي مورا هادي. فين هي الوقت ديال الكيسيون؟ دونك فين وقفنا؟ الكيسيون هادي كويسيون 90 86. دونك 87 قالك عطاونا واحد يو لي ان زائد واحد. شنو كتعطينا؟ كتعطينا 3 يو لي ان بلس 2 اي زيرو كتعطينا زيرو. لا ليميت دو لو سويت يو لي ان اي. يعني شنو نمشي ندير عاوتاني البلان اللي درنا في الاولى؟ مشينا حسبنا اف ل اكس تيغال اف ل اكس كتعطينا اكس. دونك هنا عندنا يو لي ان زائد واحد كتعطينا اف ل يو لي ان. دونك شنو غتولي عندنا هنا؟ دونك غتولي عندنا هنا بحال قلتي يو لي ان بلس ان. هادشي ديجا قريتو اف ل ان. دونك شنو غادي تولي عندنا؟ اف ل اكس شناهي؟ هي 3 اكس
بليس دو، هادشي غتولي ديرو ديريكتومون. هما راه قالك راه عطاونا بان راه غادي تعطيك واحد لا ليميت. دونك هادوك الشروط حنا ما هموناش، حنا ما كيهموناش دابا. كان كيعطيك كلاسيك دير دوك الشروط وبمرحله بمرحله. ولكن حنا في كل سيام داكشي خاصك تكون زعما فيه اكس بليس دو. دونك شنو غادي نحسبو؟ غادي نحسبو اف لي اكس ايتيكالا اكس. دونك الا حسبنا هادشي كيعطينا اكس، غتولي عندنا 3 اكس بليس 2 سيغ اكس بليس 2 ايتيكالا اكس. دونك غادي نحلو هاد المعادله ديالنا. دونك شحال تولي عندنا؟ تولي عندنا 3 اكس بليس 2 شحال كتعطينا؟ كتعطينا اكس او كاري جزء الطرفين جزء الوسطين تساوي 2 اكس. دونك الا دينا جهه اخرى عندنا هنا 3 اكس. الا دينا جهه اخرى شنو غادي تولي عندنا؟ غتولي عندنا اكس او كاري بليس 2 اكس موان 3 اكس موان 2. دونك ايتيكال 0. شنو غادي تولي عندنا؟ غتولي عندنا هي اكس بويسونس 2 موان اكس موان 2 ايتيكال 0. ابخي الا درنا دلتا هنايا، دلتا ايتيكال بي او كاري موان 4 ا سي. دونك بي او كاري شحال هي 1 موان 4 فوا عندنا 4 عندنا 4 موان بي او كاري، عندنا ناقص 1 او كاري فهي 1 ناقص 4 في 1 في ناقص 2. شحال ناقص 4 في 1 في ناقص 2. دونك شحال 4 في ناقص 2. ندخل فلاش عاوتاني بلاتي ندير بوز ورجع. دونك اورجع دونك عندنا ناقص 4 فوا ناقص 2 شحال كتعطينا؟ هي 1 زائد 8. دونك شحال تعطينا؟ 9. دونك عندنا جوج حلول، عندنا اكس 1 و اكس 2. دونك بالنسبه لاكس 1 هو ناقص بي اللي هو 1 زائد جذر مربع ديال جذر مربع 9 على 2. وعندنا اكس 2 شحال كيعطينا؟ عطانا ناقص بي اللي هو 1 ناقص جذر مربع 9 على 2. دونك شحال جذر مربع 9 هو 3. دونك 3 زائد 1 هي 4. 4 على 2 دونك 2. ابخي الدوزيام هذا هو اللي وكان قلت لكم قبل في الاول، قلت لكم الا كان عندنا معادله من الدرجه الثانيه، ها هو اللي طحنا فيه دابا. يقبل لكم هادشي الدراري بحال جيت شفت الكاميرا قلت لك ما تيبان. دونك كتبنا هنا هو بان، ها هو بلاتي. هنا مشينا درنا لو كادغومون هاد ناقص 1 ابويسونس ان ونكودغينا ودخلنا على داك الشيء ما درنا والو ودرنا تيغوم دو جوندارم. دونك ابخي نكملو الكيسيون ديالنا. دونك شحال هنا جذر مربع 9 شحال 1 ناقص 3 فهي ناقص 2 وناقص 2 على 2 فهي ناقص 1. دونك عندنا جوج حلول. شكون هو اللي غادي تعتبر لا ليميت ديال اي لان؟ واش 2 ولا ناقص 1؟ ما يمكنناش نعرفو. دونك لا يمكننا نعرفو. كيفاش غادي نعرفو؟ غادي نمشي ندرسو الرتابه. دونك الا حسبنا اف بريم، دونك الا حسبنا اف بريم الدراري، الا تحطي في هاد لوكا هذا وعطاوك جوج حلول حاول انك تحسب اف بريم. دونك اف بريم هي 3 اكس بلس 2 سيغ اكس بلس 2. دونك غادي نحسبو اف بريم. هادشي بريم راه اف على جي هنايا. دونك اف على جي غادي نديرو هادي بريم. شحال هادي بريم؟ هي 3 فوا اش فوا هاد اكس بلس 2 ناقص هاديك 3 اكس بلس 2 فوا اش فوا هادي بريم فهي في 1 كلشي على اكس زائد 2 وكاري. حتى تكونوا عارفين نتوما. دونك بلا ما نبقى نعاودو. دونك غتولي عندنا 3 عامل هادي. دونك غتولي عندنا 3 اكس زائد 6 ناقص 3 اكس ناقص 2. دونك هاد راه 2 الدراري. دونك على اش على اكس او بلس 2 كلشي او كاري. دونك شحال تيعطينا هادشي؟ دونك شحال تبان لكم هنا ناقص 3 اكس زائد 3 اكس عندنا عدد متقابلين. دونك هنا عندنا 6 ناقص 4 6 ناقص 2 فهي 4 على اكس زائد 2 او كاري. دونك كتلاحظوا في هادي بوزيتيف هادي بوزيتيف هادي بوزيتيف. دونك هاديك المقام بوزيتيف والبسط بوزيتيف. دونك هذاك الكسر ديالنا فهو بوزيتيف. دونك شنو غادي نلاحظوا هنا؟ بان عندنا اف راه كرواسون. دونك راه الفونكسيون ديالنا كرواسون. دونك الا كانت كرواسون الا مشينا حسبنا دابا الي واحد شحال يعطينا؟ دونك الا بغينا نحسبوا الي واحد لا الا حسبنا الي زيرو. دونك شحال الي زيرو؟ غادي تبقى لنا الي واحد. دونك 3 الي زيرو زائد 2 على الي زيرو زائد 2 شحال غادي تعطينا؟ شحال 3 الي زيرو؟ شحال عطاونا الي زيرو؟ كتعطينا زيرو. دونك هادي في زيرو هي زيرو
وهذا زيرو يا زيرو غتبقى لنا جوج على جوج عطاتنا ان. واش كتلاحظوا بان إلي واحد راه هو كبر من إلي زيرو؟ هانت عندنا إلي زيرو كيعطي بحال كتباغي كتزاد، يعني عندنا إلي واحد راه كبر من إلي زيرو، دونك فرها كخواسون ستريكتومون كخواسون. يعني شنو الوغ اش كنستنتجو هنا؟ كنستنتجو بان اش؟ بان هاديك إلي ان ديالنا راه كبر من إلي زيرو. دونك الا كانت إلي ان كبر من إلي زيرو اش كيكافئ؟ هادشي كيكافئ بان إلي ان فهي راه كبر من الزيرو. هاكاك. وشنو هما الحلول اللي لقينا حنا؟ لقينا ناقص واحد وجوج. واش هاد الشرط هذا كيتفاهم مع هذا؟ لا، لان عندنا إلي ان كبر من زيرو، حنا عندنا صغر من زيرو، دونك فالبون ريبونس هي جوج. هذا كيتانولا، كيبقى هذاك اللي كيحقق لنا هاد الشرط هذا. فدايركتومون نمشي نشوفو واش كاينه ولا لا. دونك لا بون ريبونس دايركتومون فهي شحال خرجتنا؟ جوج. فلا بون ريبونس هي دي. قالك لو تيرم جينيرال، هاد لو تيرم جينيرال شحال مرة خدمتو عليكم، شي كتعطي الان القيمة زيرو ولا زيرو ولا ان باش تشوف شكون اللي صحيحة فيهم. نجبدو ورقة أخرى. قالك لو تيرم جينيرال دو لا سويت إلي ان إي، يعني عندنا هادي هي إلي ان ديالنا. هاد السؤال راه مترابط مع هذا مترابط مع هذا، لا مترابط مع هذا، دونك هذا وهذا مترابطين. دونك قالك لو تيرم جينيرال ديال هاد إلي ان ديالنا، واش إلي ان هو هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا؟ هاد ديجا خدمت معكم بحال دي كيسيون. اش هادشي كدير؟ شنو عندنا حنا؟ كنلعبوا على ان، على هذا الصح طبيعي. دونك شنو غادي نمشيو نعطيو إلي زيرو. دونك الا حسبنا هنا إلي زيرو غادي تعطينا إلي واحد، يعني إلي واحد شحال كتعطينا؟ ديجا خدمت شحال عطاتنا هنا، شحال حسبنا إلي زيرو شحال عطاتنا؟ إلي واحد عطاتنا واحد، دونك إلي واحد عطاتنا واحد. هاكا غادي نمشي نحسبو هنا إلي واحد إلي واحد إلي واحد إلي واحد ونشوفو واش كتعطينا نيت واحد. دونك غادي نمشيو لهنا، إلي واحد هي جوج في واحد على واحد زائد جوج، هادي عطاتنا واحد، دونك راه كاينه. غنمشيو لهنا عاوتاني، ربعة أس واحد فهي واحد. واحد لا، ربعة أس واحد هي ربعة، ربعة ناقص واحد هي تلاتة، جوج تلاتة هي ستة. على اش؟ عندنا هنا ربعة أس واحد هي ربعة، دونك خرجت لنا هي واحد. هما عندنا دو ريبونس يقدروا يكونوا كوغيكت. نمشيو عاوتاني لهادو، عندنا تروا أس ان، تروا أس واحد هي واحد، دونك غتبقى لنا جوج في الفوق. عندنا هنا على ربعة، دونك هادي واحد على جوج، دونك غادي تانوليها لأن خرجت لنا واحد على جوج. غنمشيو عاوتاني لهادي، عندنا جوج في واحد، جوج ناقص واحد فهي واحد. عندنا هنا واحد زائد جوج فهي تلاتة، حتى هادي غادي تانولا. دونك شحال بقى لنا دو ريبونس كوغيكت. دونك باش نعرفو شكون فيهم لي كوغيكت نيت بغي كنعطيو قيمة أخرى. دونك غادي نعطيو الآن نعطيوها واحد، يعني غتولي عندنا إلي جوج. دونك غتولي عندنا عاوتاني إلي جوج شحال كتعطينا؟ إلي جوج غتعطينا تروا، هاديك اللي قبل من جوج اللي هي إلي واحد زائد جوج على إلي واحد زائد جوج. دونك شحال غادي تعطينا؟ عندنا إلي واحد شحال حصلنا عليها هي واحد، دونك غتبقى لنا خمسة. تلاتة في واحد تلاتة زائد جوج هي خمسة. عندنا إلي واحد شحال كيساوي؟ إلي واحد هي واحد دونك خمسة على تلاتة. غنمشيو شكون فيهم اللي كتخرج لنا خمسة على تلاتة. دونك إلا عوضنا هنا بجوج غتبقى لنا جوج في جوج ربعة، هي ربعة. وعندنا هنا عاوتاني جوج زائد تلاتة، دونك ربعة على. دونك غنديرو نكملو فراه حبست هنايا حتى عاوتاني وقع نفس البلان التليفون، دونك ماشي مشكل. دونك خمسة على تلاتة خرجتنا خمسة على تلاتة. كتبت هادشي عاوتاني وقع نفس البلان. المهم الفلاش مشعلش ماشي مشكل. المهم نكملو. شحال إلا حسبنا هنا إلي جوج غادي تخرج لنا ربعة على تلاتة، لأن جوج هي ربعة، وهنا جوج زائد واحد هي، دونك غتخرج لنا ربعة على تلاتة. هذا كان انولي. غتمشي عاوتاني تعوض هنايا. شحال غنحسبو هنايا لأن ديجا حسبتو هنايا. دونك غتولي عندنا شحال؟ جوج فواش فوا ربعة أس جوج. شحال ربعة أس جوج؟ هنا راه أس ان، دونك ربعة أس جوج هي ستاش ناقص واحد على اش؟ على ربعة أس جوج، دونك ستاش زائد جوج. دونك شحال تولي عندنا؟ شحال ستاش ناقص دونك غتبقى لنا تلاتين. خمسطاش جوج هي تلاتين، دونك على ستاش زائد جوج، دونك تمنطاش. إلا مشينا قسمنا على جوج شحال تعطينا؟ غتعطينا خمسطاش على تسعود. إلا مشينا قسمنا على تلاتة، دونك إلا قسمنا هادي على تلاتة تبقى لنا خمسة، إلا قسمنا هادي على تلاتة تبقى لنا، دونك خرجت لنا خمسة على تلاتة ولا لا؟ دونك لا بون ريبونس فهي بي. نمشيو لهاد الكيسيون هذا. قالك لا فالور دو برودوي بي ان كيعطينا من لي بون من كا ايتيغال موان ان حتى الان ديال كا اي. قالك
شحال كيساوي هاد البرودوي هذا. دونك اش كنعرفو حنا عندنا من ناقص ان نبقى غادي الان، دونك غتبقى غادي بقى تزيد وغتضرب. دونك شحال يولي عندنا؟ غادي يولي عندنا شحال كيساوي هاد بي ان، غادي يولي كيساوي عندنا غنبقاو نبداو من ناقص ان. دونك الا بدينا من ناقص ان باش نزيدو ان غادي نضربوها في اللي قدامها. شنو هي قدامها سميتو ناقص ان، غادي تزيد عليها واحد وغادي تبقى غادي فوا اش غتبقى غادي. ولكن الا انتقلتي بحال قلتي هنا بحال غادي ننتقلوا من واحد العدد سالب لواحد العدد موجب. علاش غندوزو على زيرو؟ دونك غادي نضربو في زيرو. بحال قلت ننتقلوا من ناقص واحد لواحد، مويناتهم زيرو، ضروري دوز على زيرو. فوا اش فوا ان ناقص واحد، لان غادي يولي بوزيتيف. دونك فوا ان. دونك اش كتلاحظوا هنا؟ عندنا زيرو في هادي وفي هادي. دونك اي حاجه في زيرو مليار في زيرو، دونك زيرو. دونك دايركتومون في هادي راه تري فاسيل دايركتومون. لا بون ريبونس هي سي. دونك فنشوفكم فيديو جديد. غنحاول مبقاش نصور انا في هاد الطنطينه هادي. اليوم صورت في الطنطينه صدقنا لقينا مشكل. صورت هاد 2 فيديو بجوج في هاد الطنطينه هادي، التليفون بغا يتحرق. المهم نشوفكم لا فيديو اللي مورا هذا، والله معكم بالتوفيق للجميع.